السلام عليكم مشاهدي الكرام، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. ان شاء الله اليوم راح نتناولوا معكم ان شاء الله السلق او السبانخ، طبيخه حتجي بنينه ان شاء الله بزاف، حتعجبكم الوصفة ان شاء الله. تبعوا معنا. هنايا راني درت شوية نتاع السلق، راه حطيته في الماء هكا في المقله، ما حاش نقليه في الزيت. دوك ندبلو كاع في الماء حتى يولي طري كاع. هذا تاعو الوسمو، سمحوا لي على البخار. هذا راهو تاعو، هذيك القصبة تاعو نخليها في الماء طيب bien، ومن بعد نزيد نقص الورق الرقيق هذاك ونزيد نرمي عليه شوية برك. هذا يطيب، يدي طياب بزاف، الاخر ما يديش طياب بزاف. دوك نطيبهم مليح وخليكم معنا المشاهدين. الله يبارك، شتي ويتصب، بسم الله ما شاء الله. اللهم صيبا نافعا يا رب، اللهم ادخل هذا العام ان شاء الله علينا بالبركة والصحة ان شاء الله والهنا يا ربي الحبيب ان شاء الله، امين. امتنا المسلمة اجمعين ان شاء الله يا رب. الله تصب الشتاء ان شاء الله، ترتوي الارض ان شاء الله وينبت الزرع باذن الله ان شاء الله. اللهم صيبا نافعا. هنا بعد ما تقلى، ماشي تقلى قصدي طاب معنا هذاك القصب تاع السلق، طيبتو حنا هنا في زوج كيسان ماء. دوكا واش ندير، نحطو عليه الاخر اللي مقصوص تاع الورق، هاوليك تاع الورق هذا هنايا. دوك نحطو على خوه هكذا، هاوليك دوك نفرغو عليه هكذا. سمحوا لي مشاهدين ما قدرتش نصور parce que ما قدرتش نحط parce que يسيح لي، يعني شاده يدي تليفون ونفرغ ما نقدرش. دوك نفرغو ونولي لكم. هاولي كان فرغت عليه الثاني نتاع الورق. دوك نخليهم كاع يتقلاو شوية مع بعض، ينشف لهم كاع الماء، ومن بعد نطفي عليهم وخليكم معنا المشاهدين. دوك هنا كما كنتو تلاحظوا راح نحطوه في الكسكاس هنايا يتقطر شوية من الماء اللي يقعد له شوية هذاك الماء، نحطوه ما نعصروش مليح، mais نحطوه هنايا في الكسكاس باش شوية يقطر لنا من الماء هذاك الزايد، باش كي نديروا له البيض وكاع ما يجيناش هكاك مححر مع الماء. خلوكم معنا المشاهدين. هنا المشاهدين الكرام واش راح ندير، ندير له la sauce. دوك هاو السلق تاعنا رانا صفيناه، هاوليك هنايا راح نديرو la sauce تاعو، sauce tomate بالثوم والطوماطيش تاع الحب. هاوليك عندي الطوماطيش تاع الحب ملحيه، نديرو له شوية هكا مغرفات. هكذا هذه طماطم مرحيه تاع الحب. دوكا هنا عندنا شوية تاع ثوم مرابيه، هاي ليك. شوية نتاع كمون، شوية ما كثرش ما تمرش الحالة، شوية هكذا، شوية نتاع راس الحانوت وفقط. هذا واش ندير، نحطهم على نار، نحط شوية زيت زيتون، او ما نديرش زيت زيتون، حندير شوية زيت تاع الطون parce que راح نحط من بعد الطون مع البيض. هذا الزيت اللي فرغته من الطون، هاوليك نقلي به باش تجينا la sauce بنينه. هاي ليك هكذا. خليكم معنا المشاهدين. هاي ليك la sauce تاعنا تتقلى، نرمو لها شوية ملح، باش نسيت قبيلة ما حطيتلهاش الملح، عذرا ما نكثروش parce que السلق شوية مالح هكذا. دوك شوية هكا نرمو عليها السلق والبيض والطون نطفو عليها. خليكم معنا المشاهدين. هنا انا حطيت السلق مع هذيك la sauce تقلى معاها، هايليك تقلى معاه bien باش يدخلوا البنه مع la sauce كما راكم تشوفوا مشاهدين. سمحوا لي انا شاده التليفون بيدي ونحرك parce que ما قدرتش، والله شوية عذاب معليش، parce que شوية جاتني هكذا. والله راح يجي بنين روعه. داريا نديرو هكذا يجي روعه. انا ولادي ما يحبوليش السوق، بصح كي نديرو بهذه الطريقة يعني يجي قمة ما شاء الله، ياكلوه ليه وفيه فيتامين، وما درتوش كاع الزيت تاع هذاك زيت المائده. وما نديرو بزيت زيتونه، هاد المرة درتو بزيت تاع الطون باش ياكلوه الدراري، يجيني بنين هكذا. خليكم معنا المشاهدين. هنا راح نفرغوا لها شوية تاع ال thon، هاي شوية thon هرستو تاع الزيت. المشاهدين لازم هكا نفرغو. دوك المشاهدين نرمي البيض، نرمي عليه البيض، جا بنين هايل. دقتو قبل ما نحط البيض جا هايل بنين. هكذا خليكم في طاولة التقديم مشاهدين. هاوليك مشاهدين الكرام كيفاش جات السلق تاعنا، جا بنين يشهي ما شاء الله. جربوا هذه الوصفة ان شاء الله ما راحيش تندموا عليها، ولا غير تعجبكم وتعجب ولادكم. ولادكم يكونوا ما ياكلوش يوليو ياكلوا السلق. هذه الوصفة يعني مليحة بزاف. هكذا المشاهدين خليكم ان شاء الله فرصة اخرى ان شاء الله نتلاقاو باذن الله. دمتم في رعاية الله وحفظه، بقوا على خير.